دخلت جارتي قلتني نفرفت، صغيراتنا كيف كيف يتنفسوا بالسيف، نفسوا بس شو عملنا؟ والله كي تخنقت اني يرحم والدين جارتي، غير كي دخلت جارتي قلتني نفرفت، ما جيتش لا نفسلش، كذب في روحي راسي رزين، فهمت، نبل في وجهي بالماء، ما نجمش ناخذ نفس جملة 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 جمله، فهمتني؟ ما ندخل. كي جت المراة تشوف فيا متت، نادت لي حق الناس يقول لك اجوني يرحم والديهم، دخت لي ما واحد نفس، ما قدرتش باش كيفاش نتنفس، ما قدرتش. عاش حتى الغدد نتاعي من طالعين، ما عادش نجم نتنفس. التو كل يوم بالكمامه، احنا والله كل يوم عايشين بالكمامه في دارنا بالكمامه، ما عادش نجم حتى نتنفسوا. هذه الحالة هذه يا خويا ما عادش نجمينا، يشوفوا لنا حل يفككوه، يشوفوا لنا حل كيفاش يعملونا. والله العاد عايشين صغيراتنا كيف كيف يتنفسوا بالسيف، نفسوا بس شو عملنا؟ كان تكلمنا كلنا على روسنا، كان خرجنا صغارنا كلها في الحبس، ما عرفناش علاش هذا كليك درا. احنا مش قبسيه، مش توانسه، رانا توانسة يا ربي رسول الله، توانسه. علاش احنا ما مش نعيشوش كيما البلدان الاخرين؟ علاش ما نتنفسوش هواء نقي؟ علاش ما نعيشوش في عيشه سليمه، بيئة نظيفة؟ عليه يا ربي سبحانه وتعالى، عليه لو حتى ظروفنا يعلم بها كان ربي سبحانه وتعالى. شنو عندنا في جابس؟ ما عندنا حتى شيء، صغيراتنا وكاكا متهمشين، كلنا متهمشين، ما عندنا حتى حاجة في جابس، فهمتني؟ والظروف يعلم بها كان ربي سبحانه وتعالى. بزين احنا عندنا السموم هذه راهي اعز ولاية واعز حاجة فيها، واعز سبيطارات واعز فيصل واعز كل شيء، حتى الماء، الماء نشربوا فيه متلوث، ما عادش قادرين باش نشربوا الماء باش نشربوه احنا، والله لا عاد قادرين. برحمة هذيك عندك 3 صغار 4 صغار باش تشري مستيكة في النهار باش تشربها صغير، برا حل السبالة ذوق الماء السبالة تشوفها تلوث، فهمتني؟ شنو نعملوا؟ شنو الحل في جابس؟ ترى خلونا نموتوا ولا وين نمشوا ولا وين باش نطيروا؟ احنا وين باش نمشي؟ والله العظيم عيشتنا كل يوم احنا باش نفرحوا ما نفرحوش، عايشين ضحكة كذابة، والله عايشين كذابة، في نضحكوا ابتسامتنا ما هي، فهمتني؟ عليه يا رسول الله. وانا رئيس الدولة احنا نحبوه وانتخبناه وكل شيء وقلنا هذا الرئيس باش ينقذ تونس كلها، فهمتي؟ ولكن جابس خارجة تونس درا عليه يا رسول الله. رانا توانس حتى احنا نحبوا نعيش، نحبوا نفسنا هو نقي، نحبوا نشوفوا الدنيا كيما نشوفوا باهي. احنا صييت لنا التلوث وصيراتنا برحمة والديك باش نعانوه يتشل وكل شيء. تهاني امين عاني فيها حالة الشلل، عاني فيها رجلي من صغرتي في التلوث هذا، واني غلطة طبية، غلطة طبية 3 كسور صارت لي الإعاقة هذه، فهمتني خويا؟ ما عندناش خطر طب في جابس، ما عندناش سبيطار سمع، ما عندنا حتى شيء.